السلام عليكم حبابي، كي راكم حبابي حباباتي؟ كي راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. جيت ندير معكم فيديو كالعادة. انا كما قال لكم مقدمه درتها دروك قريب المغرب، تعرفوا معليش ندير لكم دروك، نقول لكم ترقبوا الفيديو تاع اليوم ان شاء الله خفيفة ظريف، ما فيه شي زعما presque طياب وكاع، فيه غير حاجة قليله الحمد لله. ça y est، انا مانيش نطيق نطيب كيما كنت وكاع، الله غالب، راكم عارفين الكاطو كاع ني غير نسلك لهم. هيا حنبوك طول رمضان وحنا ناكلو، donc ça y est نبداو نقصو والله العظيم، parce que الا قعدنا غير نطيبو ما نديرو لا كاطو لا والو. هيا من بعد شيريت. لا توصل لها الحط حبة واحدة أخرى. طفيتي؟ حبة صغيرة. وش وخذيها على الجهة اللي جايبة. جايب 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 جايب. يلا. لصقت هذيك. دارت. شيريتها وينك؟ هيا طيب شوف شيرة والدة 2 كيلو سميد، 2 كيلو سميد دارت لي هادو. شيرة هذا هو الكريزي اللي قلت لكم عليه، شوفوا كي سموه، ديروا capture، وريحتو كي شابه وكي شابه. هوالي هذا هو، ريحته روعه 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 روعه. صبروا نصورها باش نحطه لكم في la photo باش الا لقيتوه غير شرو منه. الشيرات هذا هو العسل اللي خدمته معكم البارح. شوفوا درت كاس وربع سكر في كيلو سكر كاس وربع حما. شوف وري لهم الكاس. وريته لهم البارح، عبرت بيه تاع ام وليد الكاس. هاولي العسل، شوفوا شوفوا راه ثقيل. علامة ما شاء الله. شتي. جا روعه. تسيهم ما يخسرلكش. حتى يقعد العام وما يصرالو والو. ولا بغيتو خفيف على هكا ديروا كاس ونص ما، ولا بغيتوه كيما هكا ديروا كاس وربع ما، ولا بغيتوه ثقيل على هكا ديروا كاس ما في كيلو سكر شيريت. ثقيل على هكا لا، هذا هو القوام تاعو. كاين اللي يبغي اتقل بالك، كيما الخطرة اللي فاتت درت كاس ما جاني ثقيل على هكا. واه درت عدس. واه هذا هو الشيريت. قلت ندير رشيده الطريق الا بغا ديرو مرقه ولا تخليها غدوه تدخل. هيا هادي نوصل لها ونشوف شي خاصك نشري لك. Déjà راهي وتكرهي النوم. واه الزيت راهي هنايا. شيرتني نطحن في البوفريط البنيون. درت 10 بواكي gaufrettes شيريت 10 باكيات. الزيت نخليها لك تقيمي بيها. واه justement خليتها من ولا باش نديرها هنا ونسقي. الشيره دوك عندي هاد الكاطو زوج باكيات ونص، دوك باكية درتها مع ال gaufrette ça y est، والنص راه هنا باقي هادي نطحنهم. نديرها كاكاو. الشيرات اللي بغات الوصفة راهي في قناتي، على بها ما صورتهاش معاكم بالتفصيل. ندير زوج مغارف كاكاو، oui خرج على ال gaufrette عندي vanille ماشي choco، فهمتوني؟ اللي بغات الوصفة كاع بالتفصيل تلقاها في القناة. زيد مغرف الثالثة c'est bon. عندي الجلجلان دوك نقليه باش نديره في البنيون. نزيد لها كاس كاوكاو وكاس جلجلان. مازال ما درتش الكاوكاو شيريت. شيريت ولي الجلجلان كاس تاع الحديد نقليه ونديرها معاه. شيراتكم تشوفوا درت انا زوج ولاد الدجاج، خرجوا لي زوج تاع المولات. انا بغيت غير وحده ساعة جاو زوج، زيا ما فرغتهاش كاع هنا كون فاضت. Bon درت من بعد ندير معاكم الوصفة ان شاء الله. زوج بيض كاس سكر كاس زيت، فاهمين؟ بصح بعد نديرها ان شاء الله معاكم. هيا نخليها تبرد بعد نقطعها، كي تبرد نقطعها ونطحنها. شوفي سربيته راهي تم.